السلام عليكم شباب. طبعا شباب، رجعنا فيديو جديد. طبعا هذا الفيديو شباب، طبعا سلسلة هذا سلسلة الملعب كلش تعبتني مونتاج. ان شاء الله هسه بس شوية وننزلكم مقطع فيلم الغني والفقير، بس أنا مو نفس الغني والفقير ابني بيت، لا، راح انزل ماينكرافت. هاي ماينكرافت كل شي مكتوب، يعني نزل بيها، نزل سيارات، نزل عماير، بيوت، نزل هذا الفيلم. ان شاء الله يعجبكم، وان شاء الله من افرغ وكل شي ما عندي اسوي لكم سلسلة الجزء، يمكن الحلقة الرابعة، الحلقة الخامسة، الفيلم ماينكرافت. هاي مال ماينكرافت راح اظل هواي اسوي بيها مال البيوت وزين، راح اسوي هواي، اسوي حلقات من الغني والفقير، نسوي يعني اثنينهم فقراء، بعدين واحد يصير غني وواحد يصير فقير. الله بعد من نكمل هسه شوية وتنزل لكم، انتظرونا في حلقة اليوم.